بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم كلا إذا كلا إذا شاباش دا كم مد أحمد مد منفصل ما شاء الله مد منفصل بس ألف راكاغو دري ألفا دكت الأرض دكت الأرض دكا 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 شاباش نون ساكن أو تنوين معنی سے کیگی إخفاء اخفا کیگی ما شاء الله شاباش وجاء وجاء ما شاء الله وجاء جاء کی کم مد دیں مد متصل مد متصل شاباش مد متصل بس والی فراکاگو تنزه ما شاء الله ربك ربك شاباش کلا را معنی زبر راشی یا پیش راشی نو را بسنگ وایو دك دک بی وایو شاباش ربك ربك والملك والملك صفا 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 شاباش صفا دلتا سکیگی إخفاء وجيء وجيء يومئذ يومئذ شاباش نون ساکن او تنوین نپس باراشی سبکیگی انقلاب ما شاء الله سبکیگی انقلاب اقلاب بکیگی يومئذ يومئذ بجهنم بجهنم شاباش نون مشدد او میم مشدد معنی بسکیگی قلنا غنه بکیگی ما شاء الله بجهنم بجهنم يومئذ يومئذ شاباش احمد چې کله د نون ساکن او تنوین نپس واو راشي یا راشي الته بس کیږي ادغام ادغام ناقص ناقص بکیږي ما شاء الله شاباش يومئذ يومئذ يتذكر يتذكر الإنسان الإنسان وأنى وأنى له الذكرى له الذكرى يقول يقول يا ليتني يا ليتني يا ليتني يا ليتني قدمت قدمت لحياتي لحياتي فيومئذ لا فيومئذ لا يعذب يعذب لا يعذب لا يعذب عذابه أحد عذابه أحد شاباش قاف طابا جيم دال معنی سے کیگی قلقلة قلقلہ کیگی شاباش دال معنی بس کیگی قلقلة أحد أحد ولا يوثق ولا يوثق وثاقه وثاقه أحد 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 وثاقه وثاقه شاباش ثا ذال ظا كم حروف دي حروفي حروف لثوية شاباش كم حروف دي حروف لثوية لثوية يا أية يا أيتها النفس النفس يا أيتها النفس يا أيتها النفس مطمئنة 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 شاباش طبعا نسكي أحمد قلقلة قلقلك ما شاء الله ارجعي ارجعي إلى ربك إلى ربك راضية راضية ميم مشدد ما نسكي أحمد قلنا
غنة كي شاباش ما شاء الله. مرضية مرضية فادخلي فادخلي في عبادي في عبادي وادخلي وادخلي جنتي. جنتي. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. ما شاء الله. جزاكم الله خيرا أحسن الجزاء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.